يكمن النزاع بين مصر وتركيا حول المصالح الاقتصادية في شرق البحر الأبيض المتوسط، حيث تدافع مصر عن اتفاقية ترسيم الحدود البحرية التي تم توقيعها مع قبرص عام 2013، وتسمح الاتفاقية لمصر بإجراء التنقيب عن الغاز في المنطقة. وحفز اكتشاف حقل الغاز في عام 2015 سباقا للتنقيب في شرق البحر الأبيض المتوسط، وقد أعلنت تركيا أنها كانت تخطط لبدء أعمال التنقيب في وقت قريب. وزارة الخارجية المصرية أصدرت بيانا أكدت فيه أن اتفاقية ترسيم الحدود البحرية قانونية وملزمة وتتفق مع القانون الدولي، وتم تصديقها من الأمم المتحدة، محذرة من أي محاولة لانتهاك سيادة البلاد في المنطقة. ليس لدى الجانب المصري أو اليوناني أو القبرصي أي أزمات، ولكن هناك تعاون جاد وفعال لتوزيع الثروات في البحر الأبيض المتوسط، أيضا لحماية البحر الأبيض المتوسط من تدفقات اللاجئين والهجرة الغير شرعية. غير أن بعض الخبراء يعتقدون أن البيانات التركية لا تتعلق باكتشافات الغاز أو ترسيم الحدود فقط، بل تعكس التوترات بين مصر وتركيا منذ عام 2013. ويدعم الرئيس التركي رجب طيب أردوغان جماعة الإخوان المسلمين التي عزلها الجيش من السلطة ووصفت بمنظمة إرهابية، بينما تتهم مصر الحكومة التركية بتمويل المسلحين الإسلاميين في المنطقة. تركيا لا تريد الشراكة مع هذا الثلاثي الهام جدا، خصوصا أنها تحتل جزء من الجزر القبرصية، مما يضعها في مشكلة مع الجانب اليوناني والقبرصي. هذه مشكلاتها، ولكن أيضا تضع نفسها في مأزق في تدخلات سياسية في الشأن الداخلي المصري. أيضا هذا يربك العلاقات بين مصر وتركيا. اكتشفت مصر حقل غاز على حدود البحر الأبيض المتوسط في العام الماضي، وهذا الاكتشاف سيحل مشاكل الطاقة في البلاد ويصبح مصدرا كبيرا للدخل أيضا. وتريد تركيا اكتشاف مزيد من الثروات الجديدة في البحر الأبيض المتوسط، غير أن مصر تقول إنها متأهبة لحماية حدودها من أي انتهاكات تركية محتملة.